بسم الله بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اخواني متتبعين صفحة عمو جلال، نحييكم بتحية الاسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا كثرونا partage شوية، بارطاجيونا شوية خاوتنا. جبنا لكم سلعه، partage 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 خاوتنا، بارطاجيونا شوية. ها ما كانش مرة، هاي وش هذا؟ ما كانش محمد، ما كان والو. ها شوف لنا، بارطاجيونا خاوتنا. ها انا جبنا لكم ال gamme هذه ال gris، ها سلعه، بارطاجيو. ها درنا لك 28 هذاك، ايوا 48 بالطبسي الاخر. شوف هاو زاد حضر فيها، ها خطره هذه سومه اخرى. ها سلام، اهلا وسهلا، واش راكم؟ لاباس بخير والله، غير الحمد لله، هما الصحة ولهنا برك. هذا وين جينا، هذا وين فتحنا. لاباس، واش جا؟ ما كاينش السلعة. قولي غير هي. حاضر. اسمع، قول قولي غير هي سيدي. اهلا. واش راك لاباس؟ والله غير الحمد لله. قولي غير هي السلعة. هي هاي السلعة، هاي كل جديد، هذه تاع اليوم. هذا وين حلينا، هذا وين جينا. هذا الثاجر، هذا هذاك normalement نزلنا هذاك normalement 25 30. هذا وين جبناه؟ ايوا رغم نزلنا ما طلين. وبارطاجيونا خاوتنا، بارطاجيونا. يا كلش جديد، لا راه هذا موش كله جديد، كلش جديد راك تشوف فيه. ها هذه وين حطيناها برك. ما شاء الله هذو هايلين هذو، الله يبارك. روعه روعه روعه. شوف زيد زيد حط زيد زيد. هذو 28، هذوك 28. ستة قد يجوك 165 حسبوهم، يجوا 168 128 6. كاين عندي خير ربي والله غير واحد. هو سلعنا ما نجيبوش برا بحبات، ونجيبو نجيبو كرتون، نديرو 28 ثانية كيف اوني مينارك ثانية. خاوتنا بارطاجيونا ال live. هاي كاينة سلعة ما شاء الله هايلة هايلة هايلة. شوفوا نبداو لكم، هاي خاوتنا بارطاجيونا شوية يطلع. اهلا وسهلا، جبنا لكم ها multi smart bouilloire تاع ايطرتين. ها هو normalement 2 لتر، 1 litre virgule 8 normalement هكذا مالفيجيه، اسمها ايطرتين. ها راه توفر، كاين عند عمو جلال، سومه هايلة ثانية multi smart. ها كيما راك تشوفوا، ها هذا normalement نديرو له 250 فقط. كاينه كوكيطه هاي ستار فاني حوسوا عليها، انا جبناها، وصاو عليها les clients بزاف بزاف بزاف. جبنا هذه ال carafe ثاني Luminarc، ها هي روعه، هذه 45 فقط. ها خاوتي بارطاجيونا، راهي سلعه top top top. هاي واللي ما شافش من بعد يعاود يشوف، رانا نخليه enregistré هذا ال live. بارطاجيونا خاوتي، بارطاجي ال live. La cocotte multi smart ثاني راهي متوفرة، سومه ثاني هايلة، عصارة multi smart راهي روعه روعه روعه. partage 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 بارطاجيونا ال live خاوتي. يا اليوم على صباح ربي، هذا وين جينا درنا لكم ال live. هاي البارح ما حليناش، اسمحوا لنا خاوتنا. ها نبداو بالطبسي هذا، ها هذه زدنا وفرناها لكم. ها الطبسي راه هذا رافي 16000 فقط. هاي خاوتي وشني الاخر؟ امين يا ربي. لا غير نهار كنت مارشي غير ها ال plat تاعو. ها شتي هي والله غير حنا اللي حمسني كاين قيس قيس اللي ما دخلتش عليه. ونروح لسيهام، لا سيهام ديري له الحيط، قلت لها ما عنديش الغاشي. ومن بعد عيطت الناس تجيك الله يبارك. بارك فيك. ها ايوا حنا من بكري معروفين في المسيلك في طنجه. ايه يا غير اليوم والله إيه من بكري. الله يبارك عليك سر. والله غير الحمد لله صح، والله غير لاباس الحمد لله. اسمع نحاول نديها قلب صحيح واش ها كاينه. ما ظنيتش شوفي ليلة كاين هما صديقون. هذا هذا 22 هذا ايه هذاك 110. اسمع في série ولا هكا شي وحده؟ شنو série؟ وحده بلاطو وحده. تاع الترك هذاك. هاي كاينه خاوتي البوله ثاني، هانا وفرناها لكم، الرابي هانا ثاني وفرناها لكم، زدنا ما كانش خلاص خلاص. هذا قديم سلعه، هذا اللي بقى من القديم. زدنا جبنا غير الشوب هذاك، ها الشوب ثاني، ها سومه 15 mille ثاني. والشوب شحال من؟ بس كان تلاقى محسبونا زي دوكا هذاك 30000 والصغير تاعو 25. والشوب شحال؟ شوب 15000. لاباس بخير. صحة والسلامة. هذاك مك بارطاجونا خاوتي ال live. بسم الله. شوفوا خاوتي، ها كريستال، شوفوا ما شاء الله، راه متوفر بكثرة عند عمو جلاله. شوفوا ما شاء الله، ها يصلح كلش، يصلح للتحليات، يصلح les jus، يصلح ل bougeoir، يصلح ايه، وين تحطوه تلقاو الكريستال. ها وين تحط الكريستال تلقاه. شوفوا ما شاء الله، ها هذا normalement 15 mille. السومه هذه تاع هذا وين حاطينها ما على بالنا، سما قد قد السومه قداه. كاين هذا، ها الله يبارك، شوف Luminarc ثاني، شوف كاس فراق يتباع بالحبه، ها هذا راه يتباع بالحبه. كاين هذا، شوفوا الله يبارك ثاني، و Luminarc موش تاع مصر ولا تاع la Chine. هذا ها هاي الكبيرة كاينه في الروج، شوفوا الله يبارك flashy روعه. كاين noir، هذا هذا في الكبار. ها شوفوا ال jaune هذه ما شاء الله، هذا ثاني روعه. وكاين هذا الصغار، شوفوا كاين ال bleu، كاين هذه شوف شغل rose، إيه rose هذه، كاينه اللي gris je crois، هذه ال jaune، ها ما شاء الله. ها وجبنا ثاني هاي روعه، ها coupe-glace هذه، ها تاع ال flan تاع كلش، ها les salades العفايس ها. سيهين قلت لي يبول ولا واش حاطهم، قلت لي ما لقيتي حل اربحي لي. هذا وين حلينا إيه. كاينه هذه، ها ما شاء الله، normalement 98000. ها هذا وين يفتح يا رزاق. هذه كاينه هذه، ها رحايه تاع قهوة Multi Smart، ها روعه، ها 210 normalement. ها كاين service هذا، ها هذا هاي بولا. محمد شوف لك اليوم منين 15 mille هذا. ها كاينه بولا كريستال 15، كاينه البولا اي متوفرة، كاينه هذا ال plat تاعو، ال calotte تاعو، وكاين ال dessert تاعو. ها هذا service هكذا كيما راه، ها 24 pièces 540. وكاين هذا ومزيان متوفر، ها زدنا وفرنا منه هذا، ها بال soupière 26 pièces، بال soupière تاعو 480، 380 ال soupière 100، يسمى 480 على بعضها. ها اسمح لي تشوف، هات ولا اللي تما، اسمح لي تشوف اختي، تفضلي تفضلي. نعطيك هذاك ال calotte. اسمحي، اسمحوا لي خاوتي دقيقة برك، دقيقة دقيقة مع المدام برك. ها ديرنا sachet برك. ها هذاك 18 mille هذا. جميل يحكم خويا. تاع هذا. سيها ميمنة باك تخيط عليك. ها ماشي مشكل. 8 ولا 10. لا بغيت تلقى ما تلقاش هذاك الموديل. يبول هذا. هذاك والله معاه وينه؟ قلت يبول والله ما على بالي. هدي لها هذاك ومن بعد ربي يرحمه. هذا شيتو لي انا ماشي. هاي خلاص هاي. هي تعيش جميل. هاي كي تجي ها كنت ها هذاك 20000. محمد تربح لي البيت. من بعدك تفطري. محمد ها دقيقة برك، ها حلي sachet برك. صحيح. كلمة مدام. السلام ورحمة الله. دقيقة برك. هاتي لكم بعد. ليه هو؟ معليش normal. اسمع ديري ديك. وش نحكم عليها؟ ايه والله ما نسيت. في تقباح. شفتي؟ لا. ساعة واحد لازم يقبع شوية. خلي نولي. بقى عليك الزرقاء ربي يحفظك. كاينين هذوك، هذا وين جات؟ احنا سلعه كي تجي ما نجيبوش هكذا نطمعوا كيما جماعة قال الشيخ تاع بكري طمع الرعية، نخدعوا الناس باش يجيو على صباع ربي هو 10 خلاص. حنا كاينه كي نجيبوا الله يبارك. هذوك شوفي normalement 110. هذا وين جبناهم هذوك 205. بسم الله بسم الله بسم الله. هاي كوكوطا Multi Smart ها بشوي شتي ساعة ساعة الواحد تجي هذيك. بسم الله امين. بقى لكم سر ربي يحفظكم جزاكم الله خير. هاي كاينه Multi Smart 53. قلت 110. ايه. والله تاع الزيت هذوك تاع الحوت والله. تاع الحوت دوك نعطوا محمد. كاينه 53، ال trois 285 وهذه 330. هذه la cocotte Multi Smart، ها ال trois وذاك حاجة هايله. وجبنا لكم هذه العصاره، هاي خاوتي، ها Multi Smart يعني روعه، ها هايله، ها Multi Smart 170 la série تاعها. هذه البلاره هي في ال doré وفي هذه، هي في ال doré وفي هذه 180 la série تاعها محمد، 180 في ال doré في وسمها 180. هاي ثانية زدنا وفرناها. المهم كاين هذا، ها الله يبارك ما شاء الله، ها روعه، هذا 180 هذا، ها ما شاء الله. هاي كاين هذا، ها تاع 6، ها العشرة، الناس الكل، الناس الكل 10 انا عندنا، كل 10، كل 10 ان شاء الله. ثاني هذا 12 pièces، هذا normalement 200. والله دوك نشوفوا نفيريفيو. شوفوا شوفوا الله يبارك، شوفوا عمو جلال واش جيب لكم، ها غير l'original، ها غير الاصلي، ها شوفوا الله يبارك، ها 300 والت 5 vitesses. شوفوا الله يبارك كيفاه مخدوم. روح روح ادري انا هنا normal. هذاك كريبس هذاك d'origine، هذاك روعه هذا. والله ما انا ندير له دوك. شوف نقول لك شنو هي واسمو، bon ما جبتوش معايا، خليته عندك comptable، جيت نجري خليت له كلش وجيت. سلعه ما جبتهاش، كاينه سلعه ما جبتهاش. هذاك 30. وهذه 15. هذيك 15. محمد دقيقة برك ولا تصبرني دقيقة برك، ريقلها برك وشد la sachet تحسب لها، دير la sachet تحسب لها برك. ها صير لك كيما فيريفيهم، وهذاك فيريفيه لها، هذاك service فيريفيه، لازم تفيريفيه باش تفتح هذاك. ها زيد فيريفيه. كاين هذا batteur 5 vitesses ثاني، سومه هايلة متهنينه، سومه روعه 300 واط، حاجة في l'original. كاين هذا الشوب، ها ما شاء الله ثاني، ها كبير، راك تشوف في قدماه طاس، اسمه طاس هذا، ما يسمىش شوب هذا طاس. هذا يدير 30 والابيض تاعو normalement 25. ها كاين هذا، ها هذيك trois، هذيك 3 ملايين هذيك inox. شوف والله يبارك، شوف كاس دوراليكس اللي ما يتكسرش، اللي يطيح ما يتكسرش. هذا ها فيه six couleurs ثاني هايل روعه. وكاين هذا، شو الله يبارك، خبطه، ها خبطه طاح الكرتون ما تكسرش. ها في 6 مازالوا صحاح ما بيهم ما عليهم. ها اخبط على روحك هذا، ها هذا 90 ب 6. هاي نبداو بيك، هاي درنا لك في دكتور. هاي كاينه pétrin، ها Moulinex، ها. قلت لي 110. ها الاخر موش هذا، هذا هو سقساني على هذا، ها. انا نحوس على هذو. هذا كاين 110. 110. هذا ها كاين هذا pétrin هذا، ها ما شاء الله quatre، اسمحي شوف اسمح ها. 4 6. ايه virgule 6 ما 4 لترات ونص، ها ما شاء الله Moulinex هايله، pétrin هايلة في d'origine. هذوك فيريفي هذا ما زلنا ما درنالوش. ها كريبس، شوف l'original، ها français، ها هو فيه طاس تاعو فيه هذا سما ها فرنسا. قداه؟ هذا فرنسي هذا هايل روعه، هو يكون في حتى ممكن حتى 900 تقريبا ولا في l'original. لا شوفوا l'original كيما قلت لكم انا، شوفوا الطاس تاعو ما يديرولوش طاس كبير كيما تاع الاخرين اللي قلت لكم. نوصي les clients نقول لهم ما تشريوش تاع يعود موش d'origine، ما تشريوش اللي فيه trois fonctions هذوك، parce que الطاس تاعو يجي كبير وما يقدرلوش ثم يفزد. هذا كيعود d'origine، شوفوا même d'origine، ها d'origine، حاجة d'origine يديروا له طاس صغير، والاخر موش d'origine يدير له طاس كبير يسمى راح يطرطق ثم. شوف كيعود d'origine كيفاه يديروا له، وزيد d'origine حاجة هايلة حاجة صحيحه. ثاني هذا ال batteur ثاني، ها Multi Smart 350 جبناه. porte-manger هاي ثاني متوفره، هاي 25 18. 350. ها. 350. ايه 350 برك، او قاويه او قاوي قاوي. شوفوا 450 والت، ايه حاجة مليحة. خاوتنا المهم هذه سلعه اليوم ماشي كل يوم. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم، ومازال كاين جديد وكاين حوايج انا ما طرحناهمش. هذه هي راني شايفها. هاي السلام عليكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثروا partage وكثروا les j'aime وكثروا كلش. المهم هيا دمتم في رعاية الله وحفظه.